To Basra and all Iraq comes good news with the opening of a new oil field. After many years of extensive search and the spending of many millions of pounds, the Basra Petroleum Company struck the rich reservoir. The young people of today know that life for them is going to be different and better, far better than it was for their fathers. For all these young people now, there is the chance of a good education and of good health, the primary needs of any people. تعودت دائما كل ما أطلع من البيت هاي الشغلات بوجهي. أنا المريض علي حسين جلود، مرض سرطان بالدم. أنا عايش في منطقة الرمال الشمالية بجانب شركة نفطية بريطانية اللي هي شركة البيبي. هاي مدرستنا الابتدائية مع الطلاب الابتدائيين، وشوف الغاز الدخان اللي وراها. هذا عبيس أبو سادة بن أختي، دائما وين ما أروح وين ما أمشي آخذه وياي. لا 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 لا. شوف هاي الدخانة هسه شغلوا. وقفت دراجتي هنا، شفت هذا المنظر اللي متعودين عليه، وهاي بيوت الرميلة. هاي الدخان والغازات هاي كلها جاي تجاه المنطقة. وعندما راجعت للدكتور قلت له أنا عايش بهيك منطقة، فقال لي هاي الأشياء سبب رئيسي بهذا المرض. أي شيء ما مستفادين بس الأمراض. هاي منطقة التضحية. هذا راح يتعلقن. اريد السيم والكتر وياك الاوراق مالاتي بلا زحمه عليك. خلنا نسجل اللوكيشن. ماكو دوله بالعالم تضع منشآت نفطية ومشاعل للنفط بالقرب من السكان عدا العراق. بس احنا متأذين كل الناس يعني. هسه خير من الله يعني. البرميل هسه من كان رصدوه ب 45 وهسه 96. هسه تمرعوا هاي الناس، مو هاي بذمتكم هاي الناس هم خطير. للأسف ما حد يلتفت لهذا الشيء. كان الله في عونك يا أبو جعفر. أنا أستاذ التلوث البيئي، يعني تقريباً من التسعينات أتابع هذا الموضوع. أصبح كثير من الناس المجاورين للمنشآت النفطية يعانون من أمراض كثيرة يعني، وهذا دفعني إلى أنه أحاول أن أبحث عن الأسباب. It is the product the world cannot get enough of, and which many believe was the real reason why the United States invaded Iraq in the first place. Little wonder then that the four oil giants, ExxonMobil, BP, Shell and Total, the original partners in the Iraq Petroleum Company until the industry was nationalized in 1972, are so keen to return.
بعد عام 2009 الحكومة العراقية تعاقدت مع شركات نفط عالمية في سبيل زيادة الإنتاج النفطي للبلاد. ارتفع الإنتاج النفطي من حوالي 1 مليون برميل في اليوم وازداد إلى حوالي 4 مليون برميل. هذا الشيء رافق زيادة في الأمراض. فاطمة، شو الأخبار؟ شلونك؟ هاي مو؟ أكو نزيف ثاني برجلين؟ شلونك زينة؟ ما سخنتي. فتحي لي حقك شوية. بعد. أي. She is better today. فاطمة فلاح نجم 13 سنة عمر، مصابة بضغط الدم اللمفاوي الحاد. بالنسبة للعمر عمرها أكثر من 10 سنوات يعني، وبالنسبة للتحاليل يعني نصنفها ضمن عالي الخطورة. حالياً يعني صار العلاج الكيميائي مو كافي بالنسبة لها، تحتاج إلى عملية تبديل نخاع عظم، وهذه العملية يعني للأسف بعدها ما متوفرة عندنا داخل قطر، تحتاج يعني تسافر للخارج، وبدون هذه العملية شفائها راح يكون صعب. تحتاج يعني وجود مطابق، والمطابق لازم يكون 100% حتى ترسلها. عندك اخوان اكبر؟ كم واحد؟ 6 اكبر؟ ولد لو بنات؟ ولد 6 بنات 4 و5. كلهم اكبر منك؟ زين، واحد منهم نريد مطابق 100%، مو بس 50. خوش؟ زين اهو؟ احسن. ايش بيك؟ منين درتي؟ انقضى بعد. زين قاعد تستجيبين وكل زين نفسك قاعدين زوجي. ما زوج؟ زين زين دائما اخبارك زين. بس ما أمشي، رجلين يعني ما أقدر أمشي، بقيت بس إبرة واحدة وحاطة المدة. هاي شعلات النار نقدر نشوفها من مزرعتنا، يطلع منهم دخان. رسمته شوي مشابه، أحب يعني أشوفهم هاي شوية حلوة، بس هذا أكمل وراود. بس قاعد نكمل هذا المخطط، قاعد نصفر نطلع بدل النقاط، قالوا يمكن لو تركيا لو الحين. ما يتم استخراج النفط، الغاز الطبيعي راح يصعد معاه إلى السطح. طبعاً بالإمكان استثمار هذا الغاز لأغراض شتى، ولكننا في العراق نحن نحرق هذا الغاز. وخلال عملية الحرق هذه تنبعث كميات هائلة من المواد الكيميائية السامة المضرة بالصحة، ومن أخطرها مركب البنزين. Benzene is another one of those industrial chemicals that has come into widespread use since World War II. But only recently has it been disclosed that benzene causes cancer. Recently, there's been a lot of information coming out about
benzene and its possible cause of leukemia. مسألة النفط في العراق هي مسألة حساسة، لا أحد يرغب أنه يعني يعيق هذا القطاع، لأنه إنتاج النفط في الحقيقة هو مصدر الرزق الأساسي للبلد بأكمله. كثير من الناس يعرفون بأنه النفط جاي يؤثر على الصحة، ولكنهم لا يملكون الدليل العلمي لهذا الشيء. أنا مجرد باحث أبحث عن الحقيقة العلمية لا أكثر، لكن للأسف هنالك البعض يحاول أن يخفي هذه الحقيقة العلمية. هذه مجرد دراسة صغيرة، ولكني آمل أنها ستحث السلطات المعنية وشركات النفط إلى إجراء المزيد من الاختبارات. احنا الآن راح نسوي اختبار فحص كيميائي من خلال هذا التيوب. راح نتركه لمدة أسبوعين من أجل قياس مستوى المركبات العضوية المتطايرة في الهواء، البنزين من ضمنها. أنت الآن ايش قد تقدر المسافة بين منزلك وبين الشعلة؟ تقريبا 2. اي، بينما هي المعايير وفق القانون البيئي في العراق تقول لازم 10 كيلو. بعض الايام يعني يصير عندنا حاله اختناق، نغلق الابواب من جوا، نغلقها نسدها من جوا، ماكل فتحات البيبان جوا نسدهن على مود لا نطلع برا حتى ما نختنق. شنو كانت الرائحه؟ شبه لي اياها، مثل شنو تشبه؟ شلون؟ مثل لايلون محترق وبنزين شيء فوق دهن. ابنك حسين قلت لي كانت عنده معاناة. نعم هذا موجود حسين، كانت عنده معاناة لوكيميا صارت عنده، يعني خلال اسبوع القلب لونه صار اصفر وصار عنده حتى تورم بالعيون مالته. وانطتني المرض حقيقه يعني انغمى علي يم الدكتوره خطيه واعتذرت هي بوقتها من الدكتوره. طيب حجي ما طلبتوا بتعويضات؟ والله هذا الملف؟ دكتور انت تعرف الشركات هاي عندها محامين ومحامين يعني فلوس عندهم ويعطون محامين. قدمنا دعوات وما قدمنا حسب ادعاهم انه هذا الدخان اللي جاي اسمه ما يسبب هاي الشغلات، هم ما يسبب الامراض وما يسبب بالي بس بدون فحوصات وبدون مختبرات، يعني هم من يومهم يحجون. يعني انا صبي عمري 25 سنه 30 شاب الصيد هنا ترمى طير ومنطقه سياحيه هنا كانت تحولت الى منطقه نفطيه وملوثه وما يقدر يعيش فيها اي بشر. For the people of Iraq, the waters of the two great rivers, Tigris and Euphrates, are indeed the waters of life. Between the twin rivers, so legend says, was the world's first garden, the Garden of Eden.
البصرة في القديم وفي أيام طفولتي كانت جميلة جدا. هذا المنظر إذا تشاهدونه كان يغطيه النخيل، غابات النخيل، أكبر غابة نخيل في العالم. إذا استمرت معدلات التلوث راح نشهد مزيد من التغيرات المناخية. هذه المدينة ستصبح مدينة أشباح. هذا عينة بول تقول بيه شويه وتجيبه هيك تقريبا نص. يلا اوكي وتعال جيب لي قول بيه شويه وتجيبه حبيبي بسرعه. 20 هي 26 هي كن يا مس ما شاء الله تارس مسلم. لقيتها 100 دكتور حكي بيناتنا حتى عندنا بالبيض ضامن بعد اذا تبدون. نعم والله. وفيتوا. احنا ناخذ عينات الادرار من الاطفال لانهم اقل عرضه من البالغين لمصادر التلوث الاخرى مثل التدخين، العمل في المصانع. ونحن هنا نختبر نوع معين من الهيدروكربونات العطرية متعددة الحلقات يسمى بالنافيثول 2 اللي من الممكن أنه يسبب السرطان. We have long known that PEHs can be harmful to our health. Back in the 1700s, young boys were employed as chimney sweeps in London. An alert physician named Percival Pott began to notice that an unusual number of these boys had developed cancer, and he correctly observed that the cancers were a result of skin exposure from all the soot. We now know that the soot is full of PAHs. حبيبتي شعورك بنونة بردانة. ايش قد عمرك؟ اكو واحد عندكم بالبيت يشتغل في شركات النفط؟ لا. زين من تطلعين تلعبين هنا كذا تشمين النوبات ريحة دخان شي؟ ها؟ تشمين. طيب اكو واحد عندكم يشتغل بالنفط؟ اي عمي. عمك؟ امس كلت لك شي مشوي؟ امس ولي. شنو؟ امس دجاج واليوم سمك. شوي؟ روح هذا البول راح ناخذه ونحلله. ايه زين نفحصه نوديه لمكان بعيد باوروبا. ايه فحصوه. هاي هي هاي بعد يعني شوية قوية. يعني مريضة بس زينة قوية ساعتين قبل تروح المستشفى تاخذ لها 5-6 أيام تجي هنا 10 أيام هيك. السلام عليكم. أهلا وسهلا حياك الله. كيف الحال حجي؟ حياك شلونك؟ شلون صحتك؟ أحوالك؟ الحمد لله. ما أدري أنا سمعت إنه صارت عندكم حالة لبنتك؟ فاطمة صار لها 2 سنين. العام شهر الثاني بداية شهر الثاني سخنت ودناها الطبيب فحصل قدمها 3. بعد لازم تسوي لها زراعة تاخذ لها من واحد يطابخها من اخوانها من خواتها. بعدها اللي قاعد نركض بها شيء. انتم تشمون غازات هنا؟ هاي المنطقة؟ دايرة علينا كلها هاي النفط. هسه انت قاعد تشوف بعينك شوف هاي الجو شوف. اي
فاحنا هم محتاجين ناخذ كم عينه. اي والله. عليكم السلام، اهلا وسهلا. هذه ما بيه. منا ما خليها. هاي قديم بس. هاي نمبر 1. هاي حتى نفحص نسبة الملوثات مال النفط اللي موجودة بجسمك. يعني وايد قبل عشوة قبل بالشهر يدورها مرة، هسه قامت كل يومين يوم الثالث يدورها، وقامت ما تاكل وخشمها ينزف قام. واحد يحترق، شوف ابنه قدامه مريض مثل واحد مشتعل بنار وما يقدر يطفيه. الحقيقة أن ارتفاع درجات الحرارة في العراق هو أسرع بمرتين من المتوسط العالمي. هذه المشاعل تطلق غاز ثنائي أكسيد الكربون، وعندما لا يتم حرق هذا الغاز بالكامل فإنها ستحرر غاز الميثان أيضاً. التقديرات العالمية تشير إلى أنه ما بين 30 إلى 50% من ارتفاع درجة الحرارة عالمياً يعزى إلى انبعاث غاز الميثان. The leaders gathered at the COP26 climate change summit in Glasgow have made some bold commitments. Around 100 countries have already signed up to cut the potent greenhouse gas methane by nearly a third by the end of the decade. COP26 wasn't the first time that the world came together to try to tackle methane emissions. In 2015, there was a pledge between governments and oil companies to eliminate routine flaring by 2030. But since that first pledge, there's been no reduction in Iraq's flaring. We wanted to find out how the big oil companies that work in Iraq were calculating their climate impact. None of them are being clear about their flaring emissions. Under industry rules, they don't have to publish flaring emissions for what's known as non-operated fields, even when they're the lead contractor and when they make a lot of key decisions. In order to find out how much is being hidden, we had to get hold of satellite data and crunch the numbers. منطقتنا مثل المقبرة أو المهجورة. أهل المنطقة يسمونها المقبرة. من رحنا ملعب الزبير. هاي قبل 3 مرات. نبهاي متورطة. يمكن ضعيف هنا. هاي بيها والله أيام. يا أخي أيام كارثة شو الوجه شلون صار. وين قد متغير؟ هاي ورا الدرع حاجب ماكو. حتى حواجبك طايح. اي. انا قاعد يجيرها. قاعد ياكل وانا جوعان. حتى لو سكت. هذا كيلو. لا هذا كيلو. بالمستشفى. اي. اي. انا سويت عملية. شاف اول ما يطلع. ما تدري بالدنيا شنو ما شنو. الله يساعدك. يعني كل هاي الجرع. باقي عايش. أنا صادفت مرة كان وياي والدي كلش يعني طه والدي خذاني للعيادة الدكتور وأني متكي علي، فبنص الطريق قلت له أبوي بعد أنا هذا حدي سلمنا على أمي بعد أنا انتهيت. دكتور حولني على المستشفى رأسة. باليوم يموت بصف علاوي واحد زين علاوي معنا شو يصير معنا وياك أنا؟ أتوقع يعني بذاك اللحظة من يموت هذا الشخص يموت علي أنا فقدنا بسبب هذا المرض.
بصراحة العمل في العراق متعب ومحفوف بالمخاطر. إحدى المرات كنت في الحقل في الميدان يعني قريبة من الرميلة، من أجل أنه أقيس مستويات تلوث الهواء، وبعد لحظات شعرت بأنه سيارة تتوقف خلفي وينزلون من عندها أشخاص طلبوا بطاقتي التعريفية، استجوبوني قالوا لي شنو جاي تسوي هنا، رفضوا أنه أنا أكمل إجراءات القياسات مالتي. أعتقد كانوا من الأمن الوطني. حقل الرميلة أكبر حقل في العراق وثاني أكبر حقل في إنتاج النفط في العالم كله. هو يشكل عصب الاقتصاد العراقي. هي السيطرة. احنا الآن في منطقة الرميلة، منعون وصول الباحثين إلى هاي المنطقة حتى ما يشخصون حالات التلوث الموجودة فيه. علي شلونك؟ شلون صحتك؟ يا أهلا وسهلا. لا نوع كمان. اي علي، شنو كان نوع السرطان اللي كنت تعاني من عنده؟ أنا عندي سرطان بالدم، وهواي عندنا بالمنطقة مصابين، وهواي أكو بيهم توفوا، وهسه أكو بيهم عايشين جاعاني من المرض. وإحنا بالمنطقة تحديدا منطقة الرميلة ما حد يحكي، بس يحكي يقول لك أنا أخاف، والله أخاف يشيلوني. زين من تطلع تلعب؟ مال النفط؟ اوكي، كلهم جاي يشمون. شكرا حبيبي. عباس. عباس، اي عافيه، اقعد هنا. عباس قد عمرك عمو؟ ها؟ 16. قد ابو تقريبا؟ ها؟ 5. خلصنا. شكرا لكم. يلا بس توكل على الله. يلا الآن علينا أن ننتظر. يوم جديد، يوم حلو متفائل به. أنا دائما كل ما أستيقظ أقعد أشوف الحديقة، أسقيها ماي، أداريها، أزرع بيها. وهاي بامبرة شتيتها هنا، وعندي هاي النخلة جبتها فسيلة وزرعتها، وعندي هذا الورد الحلو. بعد ما تركت الدراسة بسنة 2017 على ما تعالجت ورجعت عافيتي الحمد لله، فصار عمري ما يسمح لي أن نرجع للدراسة، فسويت مكتب صغير داخل الرميلة بمساعدة والدي وأقربائي. هسه وصلت لمكتبتي. هلا أهلا، شلونكم؟
هذا حيدر أخوي وهذا حميد. شلونكم؟ شو أخباركم؟ شو سويت أنا بمكتب مالتي؟ ها؟ أنا عابد عليك. اطلع برا، هذا أخوي بدون هاي الأفلام. يلا طلع برا، عندي شغل. شكرا لكم. طلع الوالد وين ما شاء الله. اي تدلل. اكو جالكسي ايفون تايب سي. جالكسي اكو ب 2000 اكو ب 3 اكو ب 5. وهواي بعد ما تعالجت وتشافيت هم رجعت طالبت هاي الشركات انه انا انصابيت بهذا المرض بسبب النفط وشي، هل لكم يد العون تمدوا لي؟ ولكن للأسف ماكو أي استجابة. نسجل المكالمة؟ خليه، وإذا انذكر اسم ممكن ينقطع بعدين. تمام؟ لا ما أذكر اسمك. أوكي. لأن هل كان أكو شكاوي من الناس اللي ساكنين بالرميلة؟ الشكاوي مستمرة، لكن ماكو أحد من يسمع هذه الشكاوي. اللي جاي يصير موت بطيء. البي بي مو جايين يهتمون بهذا الموضوع، فهم ما يهتمون بالسلامة لسبب المشاكل الآنية. حريق يسبب قتل الناس الموجودين، موظفين عاملين بالحقل، هذا هم اللي يتخوفون من عنده، لأن سمعة شركة البي بي يعني 12 سنة ما غيروا شيء بالتصميم، بقى كما هو. راح تلاحظون أنه دخان الشعلة سوداء، وما جاي يصير حرق كامل الغازات الخارجة من شعلة الحرق. أسوأ هو البي بي، وكأنه البيئة ما تهمهم لأن ما راح يستفادون منها شيء. Take a look at this line in BP's report. It's their official flaring emissions figures. It clearly shows a downward trend. BP has pledged to end routine flaring by 2030, and to investors, it looks like they're doing really well. Many of the senior managers at Rumaila are BP or ex-BP, and we've learnt that BP effectively calls the shots. But the official operator of the field is the Rumaila Operating Organisation. BP is the lead contractor in this consortium, working with the Iraqi government and a Chinese oil company. Unlike many consortiums, none of the oil companies involved in this project report flaring emissions figures. We had to get hold of satellite data to find the truth. BP's annual flaring in 2021 across the whole world stood at just 4 million tonnes of CO2e, and that's misleading, because if Rumaila was included in those figures, they will be doubled. BP is concealing the true scale of its flaring emissions from the public and from investors. السلام عليكم. اليوم تظاهرات بباب الرميلة مطالبة بالتعيينات. هاي الشباب العاطلة وبعد اكو هواي شباب عاطلة أيست من الطلعة، منع المراكب من الخروج والدخول للرميلة الشمالية. نريد حل شنو؟
غلطة عطتنا اللي هي الكهرباء ما متوفرة، يعني أنت تقنعني أنا ابن البصرة اللي البصرة بتنتج لندن من نفط يومين حتسعر الكهرباء. يكون محمد كفر مستعدين نفدر واحدنا على مود الشعب. زين لا نطقت رواحتنا لينا وهذا عدل. انا اقول لك شغله بس زين وهذا وجه طالع عمي ايش يردون يسوون الحكومه خسر. بدلاً من حرق هذا الغاز يمكن استخدامه لتجهيز المنازل بالطاقة كما هو الحال مع بلدان أخرى. ويمكن لاستثمار هذا الغاز أنه يوفر ما قيمته 2 مليار دولار سنوياً للعراق. استثمار هذا الغاز يمكن أيضاً أن يحل مشاكل العراقيين ومعاناتهم من انقطاع التيار الكهربائي في الصيف، وخصوصاً في مدينة البصرة التي يصل فيها درجة الحرارة إلى أكثر من 50 درجة مئوية. في شيل نعمل مع شركائنا المحليين لاستثمار الغاز المهدور، الغاز اللي ممكن يولد الطاقة الكهربائية للعراقيين. خلي نبني مستقبل أفضل سويا، خلي ننطلق. I was working in the region for 5 years, maybe 6. I was working between Iraq and the UK for BP. Shell needed the companies who ran the oil fields like BP to provide them with gas that otherwise would have been flared. Fundamentally, you had this conflict of interest because Shell required BP to provide the gas at a higher pressure in order for them to capture it. But if BP increased the gas pressure, this would reduce oil production, which is what they get paid for. So in simple terms, high pressure would result in more gas being captured, but less oil being produced, and therefore less profit for BP. What you have to remember is that BP exists to make money and then create value for shareholders. And so for them to take decisions which might reduce gas flaring, but at a cost to the company, that's something an executive would struggle to do. هذا توفت بي. أقول خير شيء وتقول أنا ما أموت أنا. يجون يقولوا لها شنو تردين ذول المساعدين؟ كل ما أريد بس أطيب، كل شيء ما أريد. بالمستشفى بشوف جماعة الطفال يموتون ياما هي ما لها غرض يعني كلش يعني بآخر يوم هي يعني قوية هي. آخر شيء بالعناية بعد انتهت بالعناية خذوها المغرب وظليت بس أنا وياها بالغرفة. قلت بحضني وهذا الجهاز مع دقات القلب ووقفت هو شوية شوية على كيفه ووقف قلبه مثل كل مرة وياها.
اليوم أنا منتظر بفارغ الصبر توصل لي نتائج الفحوصات اللي أجريناها. صدق كذب؟ Hi, Professor Frank. Hello, Dr. Sukri. Pleased to meet you. ما هو رأيك العلمي وتفسيرك وتحليلك للنتائج؟ If I just look at the benzene data, we're seeing values from 3 up to 9.6 micrograms per meter cubed. And immediately that causes some worry to me. The WHO, for example, it has said that there is no safe level of benzene. Longer-term exposure has been linked to the development of certain cancers, such as acute myeloid leukemia. يا ريت المعنيين يسمعون هذا الكلام يعني. I mean, what you have here is very interesting pilot data. So this is really a strong signal to me that says better monitoring and time and space is required. I would have hoped that the oil industry, which is benefiting from extracting the fossil fuels, that should be a responsibility of those companies. Good morning. أحب أن أسمع رأيك هنا دكتورة مانويلا بخصوص عينات الإدرار. Despite the small numbers, you can see a significant correlation. The children, they have strikingly high levels of metabolites of PAHs in their urine. From Subair, there are 5 children that have elevated levels. From Kurna, there are 6 that are elevated. From Huer, there are 4 that are elevated. And then from Rumeila, all of the children sampled there have high levels. 70% of the children that you sampled have high levels in their urine. What we know in general about PAHs is there's definitely been a number of studies that have looked at cancer associations with early exposures to PAHs. That's certainly concerning for their own health and suggests that they should be monitored closely. كنت دائما يتراءى لي بأنه أطفالي أيضا ممكن يصيبهم المرض مثل ما أصاب هؤلاء الأطفال، لأنهم يعيشون في بيئة ملوثة مليئة بالسموم والغازات. أبو جواد، إحنا مثل ما وعدناك جينا حتى نحيطك علم بالنتائج. نسبة البنزين اللي هو واحد من المركبات النفطية السامة اللي موجودة في الهواء كانت في منزلك بحدود 2.7. طبعا هذا معناته قد يعادل أنه استنشاق 20 سيجارة خارج المنزل في اليوم الواحد. هنالك عدة مصادر ممكن أنه قد يكون كثافة مرور السيارات أو المدافئ، ولكن احنا حرصنا أنه من ناخذ العينة في منطقتك اللي هي منطقة زراعية مفتوحة قليلة السيارات. تخوف حتى عن السكن مالنا، احنا نخاف على أطفالنا من عدوى أمراض، واحنا صارت عندنا مشكلة يعني سابقة وعلى أثرها يمكن مال تسيير، فالشغلة مقلقة ونحاول يعني قدر الإمكان أنه نرحل من هاي المنطقة. لقينا بيها نسبة مرتفعة من البنزين اللي هو أحد مركبات الفليرات هذه، يعني تقريبا 7.9 مايكروغرام. واحنا ظالين ندفع الثمن. اي واحنا يعني شنو هو؟ احنا جاي ندفع الثمن بالنسبة لهذا الدخان وهذا الضيم اللي هو من الشرايك النفطية. احنا خذينا عينات من 10 أطفال، من بين ال10 7 وجدنا من عندهم مادة النفتالين مرتفعة جدا.
احنا اللي اريد اقول لكم اياه انه ما اجريناه هو مجرد عينه من سلسله يعني عينات. يعني يفترض انه الجهات المعنيه تتابع هذا الموضوع وتقوم بالتحاليل بشكل مستمر. انتم حلولكم يعني زين النتيجه شنو؟ اكو في النيه انه ينعقد تجمع لكم انتم يعني العوائل اللي فحصنا عندهم، نقيم تجمع في احدى المناطق في منطقه نهران عمر، ونحاول يعني نقترح لكم الحلول المناسبه. انا اسف احمد، اعتذر من عندك هوايه. الله يسلمكم ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله. انا هاي الخايف منها انه هاي اللحظه يا اخي ما حزينه، ما شفت اللي صار بي يعني. ومن الصعب يعني على اي اب على اي ام انه تبلغيها بانه احد ابنائهم مصاب بالمرض او احتمال الاصابه بالسرطان في المستقبل. احنا كنا نقصد انه نكشف مركب البنزين اللي موجود بالهواء. بصراحه كانت النسبه مرتفعه. اي معلوم. وهاي مريضه مدة نوديها برا بطنها مدري شنو، وعندها حصوه وعندها رمل. الحل احنا شو نسوي بهالحاله؟ يعني انا مهمتي انه احذركم، انبهكم، اوعيكم. احنا نعرف يعني احنا نعرف هاي، كل واحد يعرف هاي الشغلات يعرفها. الدخان هاي النفط هاي مضر، بس الحل شنو؟ نريد الحل. الحل شو راح نسوي يعني؟ حل الا الدوله تسد هذني توكلنا من هنا تسويهن. السلام. جمعت هاي الشهايد الوفيات والتقارير الطبيه. الله يحفظك الله يخليك. يا هلا. أنا أعرف أنه أنتم معظمكم عوائل منكوبة وصارت عندكم إصابات ووفيات وناس مفجوعين، فاحكوا لي وأسمع من عندكم يعني. أنا ما يخالف، زوجتي ما يخالف، اهتمام بالبيت، اهتمام منزل، أنا كلها محافظ عليها. شلون أقدر أنقي له الجو هذا؟ وأنا كنت ضايج على أهلي أكثر من ما ضايج على نفسي. مرات قلت خل اموت احسن ما اعذب اهلي. يا دكتور الناس وصلت حاله الى انه الحق عقيم بحيث ماكو حضور. هسه شوف ترى الناس اللي حاضره هيك اجت ولا ماكو حضور، ما حد يحضر، الناس عرفت. جزاك الله خير. بس احنا ناس وانت مركز الضوء على امراض السرطان، بينما اكو عندك ربو، عندك اختناق، عندك توقف كلى، عندك هواي امور. ماكو حتى الجو، التنفس الجو يختلف. زين تجي اللي هنا دي جاي تختنق. بما انه اصبحت الان نتائج يعني مقبولة نقدر نقول عنها بين أيديكم، ممكن أنه هذه تفيدكم في قضية القضاء ورفع شكوى. رحت لابو البيبي قلت له يابا قدموا له معاملة، جونا جماعة، جانا أعتقد مرشح، قال هو هذا الجو مال العراق هو هاش. يعرفون شنو جاي يصير، يسعون إلى إيقاف حرق الغاز. يعني هو لو الغاز ما يحترق ما تصير هاي احنا المأساة. هي بدائل، يدور بدائل يعني. فاحنا نريد من عندنا يخلون هاي الشركات يسحبون الغاز. اريد انا شيء جذري. جذريه ماكو جذريه بالعراق. ماكو. مستحيل. اشوف هاي الدوله وهذا النفط نقمه اجى على البصره. ما جاي على النفط، لا النفط جاي علينا هو. النفط هو اللي جاي علينا. يعني المسؤولين اللي موجودين بالمحافظه كانه مو مسؤول ويجيك ببساطه ويقول لك شيل يا ابي اشيل. هي شيلي بيت شعر انا واشيل. يعني انا ابن مع جدا وين اروح انا؟ شنو الأسئلة؟ تتعلق بالبيئة والغاز شلون بيئة حلوة عندنا؟ شلون بيئة حلوة؟ وجهنا كافة شركات التراخيص العاملة بالحقول النفطية الاعتماد كافة القياسات والمعايير الدولية في مسألة تقليص انبعاثات الميثان بالاتجاه.
وهذا خليناه ضمن خطط التطوير، والمفروض الشركات الغربية تحترم هذا الشيء أكثر من الآخرين. On the subject of gas flaring, communities in Basra have reported high levels of cancer, especially leukemia among children living near the oil fields. 2017 وزارة النفط كلفت، أو شركة نفط البصرة آنذاك، أو نفط الجنوب آنذاك عفوا، كلفت دائرة صحة البصرة حول إعطاء تقرير عن أسباب ازدياد أمراض السرطان في بعض المناطق في البصرة. التقرير كان نتاجه اللا علاقة للاستثمارات النفطية في زيادة نسب السرطان لدى المواطنين في محافظة البصرة. استخدام الوقود الهيدروكربوني نعم جزء من المشكلة، لأنه عندنا بالبلد أكثر من 7 ملايين ربما سيارة، ولكن لا يشكل الجزء الأكبر. We found it very difficult to access any figures on pollution monitoring in Basra, and so we carried out our own study in which we measured the levels of benzene in the air and the levels of PAHs in أنا أتفق وياكم، نسبة البنزين بالهواء كلش عالية بسبب نوع المحركات المستخدمة. I'll just tell you a few of the figures that we found. So in BP's Rumola, we found benzene levels of up to 3 micrograms, and we found dangerously high levels of PAHs, including up to 8.77 micrograms of 2-naphthol in one child that we sampled. حقل الرميلة هو تحت إدارة بريتش بتروليوم، وهو المسؤول عن كافة القياسات البيئية والصحية بهذا الحقل. راح نطلب تقرير بهذا الاتجاه للتأكد من نسبة البنزين ملغرام بير كيوبيك متر، فإذا فعلا هنالك عوامل خطر من هذا الشيء، فبريتش بتروليوم شركة النفط البريطانية مسؤولة عن إدارة هذا الموضوع، وأنا راح أدقق بالموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 30 رمضان ومنتظرين الهلال يطلع. كذا جاذبوا على الهلال يريد يطلع. ماكو عيد باشا. هاي كلها منتظر الهلال. ماكو هلال ماكو عيد. اول الدين وين؟ هلا عبوسي، شلونك؟ هلا عنون، شلونك؟ كل عام وانت بخير. أتمنى بالمستقبل إنه هاي الشرايك تروح أو توخر هاي الانبعاثات الغازية، حتى الأطفال تعيش بسلام والشباب. ما طبعا الجانب